هلا والله بالمحفز، ما باقي شيء ونلتقي قريبا بالعراق. جدا متحمس وانا عندي امل انه انت تفوز، بس ما راح تقدر لان متابعيني 40 مليون. ابو فله، تهددني بعدد متابعينك؟ اسمع ابو فله، انت تحديت الشخص الخطأ، يعني انت تحديت العراقيين. يلا، انا اتحدى كل العراقيين وهشوف ال40 مليون ولا العراقيين. ابشر ووصلت. اذا كان ابو فله يطلع ايفونات بس لمتابعينه، فانا بهاللحظة راح اطلع وراح اوزع ايفونات للي متابعني وما متابعني. واكيد ما ننسى، هذا الفيديو برعاية شركة ابل بالتعاون مع شركة ريالمي. تعالوا. طبعا البرد يكسر العظام، بس ابو فله مو احسن مني ويوزع ايفونات. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. ابو فله اتحداني وتحدى كل العراقيين، من تتوقع يفوز؟ عراقيين كلها بظهرك ان شاء الله. مش هذا ايفون؟ ابو فله تحدانا وتحدى كل العراقيين، من تتوقع يفوز؟ لا، ما يقدر. ايفون 15. شكرا جزيلا. من تتوقع يفوز؟ اكيد انت تفوز. اك مش هذا 15؟ تسلم. اذا حابين افوز بالتحدي، ادخل على الرابط الموجود بال bio مال حسابي، راح تطلع لك قائمة مال اسماء، تروح على اخر اسم، راح يطلع لك اسمي وصورتي، صوت لي ودوس على العلامة الزرقاء vote. وطبعا تعالوا خلينا نشوف ايش بقى عندي. بقى عندي ايفون واثنين ريالمي. هذين الثلاثة بقن، اذا فزت راح افتح بث واختار ثلاثة من التعاليق وياخذوهن. وانا مهيمن، اصدقائي يسموني المحفز. bye bye.